ده أول فيديو في الشرح المفصل. وطبعا زي ما انتم شايفين أنا اتكرشت من المطبخ عشان الحاجة عايزة تعمل محشي. طلعت قاعد على السلم دلوقتي وورايا الفيو بتاع البيت. أول حاجة هنبص لها هي الويب سايت بتاع بيتكوين فولت. لو فتحنا الويب سايت بتاع بيتكوين فولت، وزي ما انتم شايفين اسمه بيتكوين فولت دوت جلوبال، ودوسنا على حاجة زي الاكسبلورر عشان نشوف هي الكوين دي دلوقتي ايه وضعها. فهنلاقي تفاصيل كتير مش هوجع دماغكم بيها قوي، بس من اهم الحاجات اللي بنقيس بيها حجم اي عملة، ومش اي عملة بس على فكرة، حجم الشركات، حجم حاجات كتير قوي بيتحدد بناء على حاجة اسمها الماركت كاب. الماركت كاب دي باختصار عشان ما توهكمش هي عبارة عن عدد العملات المتداولة في سعر العملة الواحدة. تمام. فأنا النهاردة عندي 6,778,000 زي ما انتم شايفين هنا. دي الكوينز ان سيركيليشنز، او دي الكوينز اللي موجودة في السوق حاليا. تمام. وسعر الكوين الواحدة 332 دولار، ده الكلام اللي على الويب سايت النهاردة. فبالتالي الماركت كاب احنا بنتكلم ان هو 2 مليار دولار و255 مليون وشوية فكة. طبعا ماركت كاب بالحجم ده حجم في سوق الكريبتو كارنسيز او في مجال الكريبتو كارنسيز، ده حجم كبير جدا. طب يعني ايه الحجم ده كبير جدا وانا جايب الكلام ده منين؟ بكل بساطة لو رحنا على سايت مشهور قوي اسمه كوين ماركت كاب. تمام. coinmarketcap.com. اول حاجه هتلاقيها في الهوم بيج بتاعت الويب سايت ده هي لستة بجميع العملات الرقميه اللي موجوده حاليا. وعشان تبقى متخيل الليسته دي ضخمه جدا، الليسته دي فيها الوفات الكوينز، فيها حوالي 5000 كوين. تمام. فهنيجي نبص على الماركت كاب. هو جايب لك كل كوين وجايب لك جنبها الماركت كاب بتاعها كام النهارده. على سبيل المثال البيتكوين الاصليه اللي ملهاش اي علاقه بالبيتكوين فولت، حجم الماركت كاب بتاعها اللي هو عدد العملات اللي موجودة في سعر البيتكوين الواحدة النهاردة حوالي 170 مليار. ودي طبعا رقم واحد في سوق الكريبتو كارنسيز او في العملات الرقمية كلها اللي موجودة النهاردة. رقم اتنين هي عملة شهيرة جدا هي ايثيريوم. وهكذا كل ما تنزل لتحت هتلاقي ريبل الماركت كاب بتاعها 8 مليار، هتلاقي حاجة زي لايت كوين 2 مليار و877 ألف 877 مليون، أنا آسف. تمام. وهكذا. طيب نرجع تاني للاكسبلورر بتاع بيتكوين فولت. هو بيقول ان الماركت كاب 2 مليار 255 الف. طيب انا الرقم ده المفروض يحطني فين في الليسته دي؟ لو نزلنا هنلاقي ان رقم 12 هي عمله اسمها تشين لينك، والماركت كاب بتاعها هو 2 مليار وحوالي 400 مليون دولار. تمام. فبالتالي بناء على كلام بيتكوين فولت والمعلومات المتاحة على السايت بتاعهم، هي المفروض ان هي تيجي تبقى هي العملة رقم 13 قبل تيزوس، عشان هي الماركت كاب بتاعها اكبر من تيزوس بحوالي 300 مليون. وهي زي ما احنا شفنا، تاني نرجع للاكسبلورر، هتبقى 2 مليار و255 مليون. فهي المفروض ان هي تحصد المركز رقم 13. تمام. تيجي تحت بالظبط تشين لينك. حلو قوي كل دوت ما فيهوش مشكله. طب ليه هي مش موجوده ولا 12 ولا 17 ولا 20؟ ده سؤال هيبان لك اجابته وانت ماشي معايا في سلسله الفيديوهات دي. طيب هل هي موجوده على كوين ماركت كاب؟ هي موجوده رقم 2000 وشويه تقريبا. حلو. طيب تيجوا نحاول نلاقيها، عشان هنحتاج الصفحة بتاعتها في ان احنا في البحث بتاعنا وفي المقارنة. فاحنا لو عملنا سيرش على بيتكوين فولت هتطلع لي. تمام. بس هيدخلني على طول على الصفحة بتاعتها، وفي الصفحة بتاعتها بيبقى ساعات مكتوب المركز بتاعها، وهو الرانك 2000 وشوية. يعني هي ولا موجودة في أول 100 ولا 200 ولا في أول 1000 ولا في أول 2000 حتى. تمام. مفيش مشكلة برضو، كل دوت كلام مفيش فيه مشكلة. أول حاجة عايز أوريها لكم
هي الماركت بيرز. ايه الماركت بيرز دي؟ لو دوسنا هنا هيجيب لك العملة دي بتتداول على انهي منصات وقصاد انهي عملات. يعني ايه برضو الكلام ده؟ يعني انا العملة دي موجودة على منصة اسمها مثلا هنا كوين اي ال، وبيحصل لها تداول قصاد عملة تانية اسمها يو اس دي تي. تمام. وسعر التداول وحجم التداول النهارده كذا وهكذا. طيب هل دي موجود منها كام بير؟ موجود منها 14 بير. يعني ايه موجود منها 14 بير؟ يعني دي حضرتك موجودة على مثلا 6 7 منصات، وكل منصة زي ليكويد هنا عاملاها ان هي بتتداول قصاد بير البيتكوين قصاد اليو اس دي تي، ودي عملة تانية قصاد اليو اس دي، وده عملة تانية برضه. تمام. فدي موجود لها 14 بير. طيب لو هي دي فعلا رقم 13 كماركت كاب، المفروض يبقى لها كام بير؟ طيب عشان نجاوب السؤال ده هنرجع تاني للهوم بيج بتاعة الماركت كاب. هاجي هنا وهسيب خالص الصفحة دي وافتح واحدة تانية بالهوم بيج. هنرجع تاني هنا نشوف رقم 13 في الماركت كاب المفروض يبقى لها كام بير، والبيرز بتوعها دول على منصات عاملة ازاي. عشان احكم بالكلام دوت فانا هشوف 12 و13 الحالي اللي هي المفروض بيتكوين فولت تيجي هنا في النص. فهفتح الصفحة بتاعت تشين لينك وهفتح الصفحة بتاعت تيزوس. تمام. تعالى اول حاجه نبص على الصفحه بتاعت تشين لينك. لو جينا على تشين لينك اللي واخده رقم 12، تمام، ودوسنا على ماركت بيرز، طبعا هو بيعمل لودنج هنا. غير ان النت بطيء عشان انا قاعد في الشارع تقريبا. بس الحاجه التانيه ان هو بيلود كم معلومات كبير. فانا عشان اكسب وقت هعمل نفس الحكايه في العمله رقم 13 الحقيقيه اللي هي تازوس، وهدوس برضو على الماركت بيرز عشان تبدا تلود وتجيب لنا البيرز اللي موجوده. ادي هنا تشين لينك خلصت لودنج. وارجع تاني عشان تتاكدوا انا فين. انا في العمله اللي اسمها تشين لينك رقم 12، اللي الماركت كاب بتاعها على كلام بيتكوين فولت هو مش بعيد. يعني دي 2 مليار و382 مليون، والثانيه 2 مليار و255 مليون تقريبا. تعالى حضرتك بص دي بيحصل لها تداول فين. امشي معايا كده. احنا باينانس عندها 2 بيرز، وكوين بيس برو اللي هم دولت الاثنين اكبر منصتين تداول عملات رقميه حاليا على كوكب الارض. مش دي القصه بقى. انزل معايا بقى شوف البيرز قد ايه. 30 40 50 60. وانا كل ده لسه مكمل. كل دي اماكن انا اقدر اروح ابيع او اشتري فيها تشين لينك. ودي ويب سايتس حقيقيه، وخش على اي واحد فيهم افتحه هتلاقي نفسك عارف تبيع او تشتري العمله الرقميه دي. تمام. اديك شايف كام مكان احنا وصلنا ل 153 ولسه البيج بتعمل لودنج. حلو. طب يمكن يا عم دي حالة شاذة عشان تبقى متخيل. يعني جيميناي دي اللي هي آخر واحدة رقم 200، دي منصة كبيرة جدا للتداول في أمريكا، وعليها قصة كبيرة قوي ما بين إن هي الكوفاوندرز بتوعها كانوا شغالين في فيسبوك. يعني دي حاجة حقيقية وموجودة ومعروفة، ودي رقم 200 في الليست. حلو. طب يا عم دي يمكن حالة شاذة تشين لينك، ودي رقم العملة رقم 12 زي ما قلنا. تعالى ننقل الصفحة للعملة اللي بعدها اللي هي رقم 13، اللي حجم الماركت كاب بتاعها او حجمها كعملة اقل من البيتكوين فولت المفروض بحوالي 300 او 400 مليون. حلو. هل دي موجودة مثلا في 10 منصات او 14 منصة بس زي البيتكوين فولت؟ تعال نشوف مع بعض. ادي حضرتك برضو موجودة على باينانس، موجودة على كوين بيس برو، وادينا نازلين 20 30 40 ومكملين. كل دي بيرز موجودة ليها على منصات تداول كتيرة جدا. عندها أكتر من 100 منصة أو 100 بير موجودين على منصات مختلفة. عندها 113 بير. طب يا عم يمكن العملتين دولت حالة شاذة. طب تعالى نرجع للهوم بيج بتاعة كوين ماركت كاب ونبص على أي عملة. رقم 15 مونيرو اللي هي تقريبا تقدر إن هي حجمها تقريبا نص حجم البيتكوين فولت على كلام بيتكوين فولت برضه. حلو.
ادي يا سيدي مونيرو، هنخش سعرها النهارده $68، واخده رانك رقم 15 اللي هي المفروض اصغر من بيتكوين فولت. تعال نشوف البيرز بتاعتها اللي موجوده، وطبعا زي ما التانيين خدوا وقت عشان يلودوا، دي برضو هتاخد شويه وقت لودنج. طيب انا عبال ما دي ما تلود، ايه الرساله اهي خلصت لودنج. طبعا انت اوعى تتخض، لا ده اللودنج هو اللي بطيء. بس هي حضرتك موجوده في عدد منصات كبير جدا برضو، وده الطبيعي. انت لو فتحت السايت دوت ودورت على اي عمله رقميه في اول 50، في اول 100، هتلاقي ان ده الطبيعي ان هي موجوده اون افريج في 150 120 130. ما فيش واحده فيهم موجوده في 14 منصه ولا في 15 ولا حتى في 20. انت شايف الارقام، احنا بنتكلم على 140. وفي حاجات بقى البيتكوين ولا لايت كوين ولا كده هتلاقيها موجوده في عدد منصات كبير جدا برضو 164. فاحنا كلنا بنتكلم ان عدد البيرز اللي موجود على منصات التداول بيتراوح، هنقول يا سيدي، من 100 ل 200 مثلا. في اول بلاش في اول 10، شيل اول 10 دول، احنا بنتكلم على من اول رقم 10 لغايه رقم 20 اللي هي حضرتك بيتكوين فولت المفروض تيجي في اولهم، تيجي ثالث واحده رقم 13 في تاني 10 في الليست دي. فهي حضرتك مش موجوده. طيب السؤال هنا ليه هي طب هي منصات التداول دي ضدها في حاجه او في مشكله؟ منصات التداول دي هي مكسبها بيجي من الناس بتدخل تشتري وتبيع عملات رقميه. فهو كل ما تبقى في عمله حقيقيه منتشره، هو مصلحته كمنصه تداول ان هو يحطها عنده، لان العمله دي ليها زباين بتيجي تشتريها او تبيعها، وهو مكسبه ان هو بياخد نسبه قليله جدا، بتبقى اقل من 1 في الألف ساعات من البيع والشراء على المنصات دي. تمام. فدي حاجه. الحاجه التانيه، مش هو يعني مش مونيرو هو اللي بيتحكم في ان انا موجود فين، لا ده هو مونيرو بتجيله حاجه زي باينانس تقول له انت عمله كبيره انا عايز احطك عندي. فالناس الديفلوبرز او اللي شغالين في البرمجه بتاعت مونيرو بيساعدوا باينانس ان هو ياخد اكسس للنتورك وتبقى العمله متداوله عنده. وفي عملات اصلا الاكسس دوت مش كنترولد باي حاجه، يعني اي منصه عايزه تحط اي عمله بتحطها. تمام. فالسؤال هنا اللي واضح قوي، هي ليه بيتكوين فولت مش موجوده؟ تمام. والسؤال دوت هنجاوب عليه طبعا في اخر فيديو خالص.